السلام عليكم جماعة الخير. هالأمانة راهي في السيارة، voilà هالأمانة راهي في السيارة، راني م séparé بيناتهم، voilà راهم كالين شاربين، voilà ان شاء الله يكونوا باينين. voilà ها هي، هذه هي. السلام عليكم جماعة الخير. هذا هو ال bateau اللي روس، ها الميناء تاع مارسيل. voilà انا نقاسم معاكم هاد اللحظة، voilà هذا البوطي تاع التوفيق، هذا التوفيق راه هنايا راه يسوق. voilà ها le port خارج من ال port، c'est ça. Voilà le port. نزوميتكم هذا ال château تاع مارسيل. شوف ال château كي داير. هادي c'est voilà نزوميه كيما هكا باش يبان كاع. Voilà c'est bon. Voilà كاع نزوميتكم هذا port مارسيل. Voilà ال château voilà هذا. Voilà ان شاء الله تكون باينة هذه. Voilà le port تاع مارساي ورانا في ال bateau. ان شاء الله تكون هذه تصويره في الفيديو شباب. بابا بابا Voilà نجي هنا نصوركم شوية. ها ال bateau اللي قلت لكم، bateau تاع التوفيق، الحاج توفيق. ها هو ال bateau تاع الحاج توفيق. Voilà voilà راني ندير ال zoom هكا باش تبان bien. مارساي ما نبغيهاش بزاف، ما مش عارف عليها، فيها البحر bien mais ما ليها ما راك فوضوي. Bon انا درت لكم petite vidéo. هيا الحمد لله. خاوتنا مرحبا بكم في الجزائر. الزواج تاع خونا حسين راهم عندنا اليوم، راهم في دار توفيق كيما راكم تشوفوا. الله يبارك الله يبارك بصحتكم. الامانة وصلت، من عاهد وفى. بارك الله فيك خويا حسين، الله يعطيك ما تتمنى. من عاهد وفى، الصوت والصورة. هذه خوتنا في خاطر الناس اللي تحبنا كامل. Cadeau من عند خونا حسين اليوم وين لحقت للجزائر. شحال هضرت اليوم يا جماعة؟ اليوم رانا 28 جوان 2018. والساعة دوك شحال؟ الخميس. الساعة راهي تقول هنايا 1:34 بالساعة الوقت الفرنسي. راهي 12 وحده غير 25 تاعنا. راهي 12 الوحدة غير 25 كيما راكم تشوفوا. الله يبارك ما شاء الله. ما شاء الله. لحقوا لاباس، راهم ياكلوا ويشربوا الحمد لله يا ربي. والعائلة الكريمة لحقت لاباس والحمد لله. Équipés ما خصهم والو، ماكلين شاربين كلشي، جاو gratuit وماكلين شاربين. يغنيو في السيارة. ايوا في السيارة خويا. في البابور ثاني اما شوف بابور. الحمد لله الحمد لله لحقتوا. لطفي هذه في خاطرك، في خاطر السماقره. حسين قول له حاجة، قول له بصحتك لطفي. هذه كما قال لك خويا منصف بصحتك. قلب اللوز باللوز، خاصها هي قلب اللوز باللوز. هذه شخشوخه محشيه بقلب اللوز. شخشخه محشيه بالعسل. والعسل تاع الجرجير. اه بابا واعر هذا تاع الجرجير. تاع الركبة. من هم يسلموا عليك الجماعة يا لطفي. يا روح هذه بصحتك. في بصحتك خويا.